السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين بخير خوتي وخواتاتي. نتمنىكم تكونوا على خير وبخير واحسن الاحوال ان شاء الله، ونتمنى الله يرفع علينا هذا البال ويرفع علينا هذا الوباء يا ربي امين ربي العالمين. ونهار جديد وفيديو جديد اخوتي. وكما شفتوا انا اليوم في البلاد، هاد السيمانه ديال العطله انا جيت هنايا وجيت الدراري كلهم مراد بهاد الريح تاع هاد البرد وبهاد الجوع. وغدير لنا الوالده واحد الوصفه ديالها كديرها لنا مني كنا صغار، وبقات كديرها حتى مني كبرنا دابا، وكديرها لاي واحد مرض كدير ليه هاد العرقه زوينه. بالنسبه لهاد الجو ديال دابا ديال البرد وديال هاد الزكام وديال هاد الرواح، راه البنات زوينه وما كاين ما احسن من الاعشاب ديال الطبيعه. راه زوينه البنات، واخا شرينا السير وما خلينا ما درنا والو. تبعوا الوصفه كيما شفتوها، حنا جمعناها من كل شيء. ها هي الوالده غادا تقول لي دابا هاد الاعشاب كلهم راه ناضت ولا قطتهم تبارك الله، ما نقولش لكم اعشاب زوينين. دابا مع هاد الشتا اللي صبات كلهم ولاو خضرين ولاو زوينين. المهم بس بانوا الشريطه جوج ياك هادي راه مخينزه. بلاتي عارفه. دابا مو انت غادا دويا معايا انا، قول لي هادي مخينزه. قولي قولي السلام عليكم. السلام عليكم. بلاتي غنقول لك راه ديما غنقول لك هادي الطريقه ديالها. العسل قولي لي اش السلام عليكم المشاهدين المشاهدات. اليوم انا غنوري لكم هاد الوصفه مع هاد البنت هاهي. راه زوينه. هادي راه مخينزه. هادي مخينزه. مخينزه. هادي مخينزه. هاد مخينزه راه كتليق السخانه، راه كتليق لكل شيء. كندوبها ما بين الحجره والحجره. هي كدير البنات داكشي طبيعي. ها هي شوفوا دايره الحجره وكدوب ما بين الحجر، ضروري داكشي يدغدغ. ولادنا كيصحوا عليها. ولادنا كيصحوا. شوف الشغل ديالو. فين جوج دابا هاد المخينزه البنات حنا ديما كنديروها مع الليمون. ملي كيكون الحال سخون كنديروها مع الليمون. دابا كنعصروا الليمون وكنديروها هي في مونينيكس وكنطحنوها. راه بحال رحمه الله الموالين السخانه، بحال رحمه الله، ولا الراس ولا كل شيء. هذا راه زفزوف. هذا الزفزوف، هذا البنات، هذا راه الزفزوف البلدي البنات. الزفزوف البلدي باش كتعرفوه، هانتوما راه كيكونوا دوك الجذور ديالو كيكونوا حمرين ورقه. حيت البنات راه كاين هذاك اللي في المدينه مغروس داك الشجر، راه ماشي البنات عرومي، ماشي الزفزوف. عرومي عيمين البنات الزفزوف كنقولوا هي داك الكاليتوس. راه كاين البنات واحد السيرو ديال الكاليتوس كيقولوا ديال الكاليتوس، راه البنات هو هذا البنات راه الكاليتوس البلدي البنات. هانتوما يا نايض هذا البنات راه كيليق بزاف الوصفات. وانا ان شاء الله ملي كاينه في البلاد هنا غندير لكم واحد الوصفه ديالو البنات، راه فعاله، راه زوينه، راه مجربه وكنديروها. هذا البنات هاد الزفزوف البلدي راه كيليق بزاف تا هو البنات كنديروا للعرقه. هذا البنات كنطوخوا به الدار المحل، ما كتبقاش البنات داك الزكام وديك الريحه ديال البرد ما كتبقاش. راه زوين البنات بزاف. هذا تا هو البنات غديروا بين حجره وحجره وغادا تدقوا الوالده، ضروري داك الشيء كيدق. وعاد غتوريكم كيفاش غتستعملوا دابا. هنا البنات هذه البصله الحمراء كما شفتوا، ها هي هذه البصله الحمراء البنات، هي منبته، هي خداتها بالنباته ديالها. شتي البنات هذا الشيء راه كله غتجمعوا الوالده وغتدقوا وغتزير عليه في الكوكوط وغنطوخوا المحل. والانسان اللي هو مريض غنديروا ليه واحد الفوطه ولا الزيف تاع حياتي، نديروا ليه الفوطه بحال هكا وغنكبوا على داك البخار. داك البخار كيطلع معاه البنات لا الودني ولا لهاد الحلاقه ولا لهاد العينين. اللي عيني كيقطروا بحال هكا في ديك السيرين كيقطروا، اللي نيوفو حتى هما كيسيلوا عليها البنات، اللي مصمت من ودني، اللي كلشي البنات راه ما نقولش لك راه زوين. البصله البنات الحمراء حتى هي غادا تفرشخها، ها هي غدك. وهاد العرقه راه الوالده كديرها حتى الناس الكبار، الناس اللي كيكونوا كبار ومراد وشاد الفراش. والله العظيم اخوتي الى الشفاء ديال الله سبحانه وتعالى، والوالده كيجي الشفاء عليها سبحان الله العظيم. واخا يكون راجل كبير، واخا كيكون ولد هكايا، كيعيطوا على الوالده كتمشي كتجمع هاد الاعشاب وكتمشي دير لهم العرقه. الحمد لله كنقولوا الشفاء ديال الله سبحانه وتعالى، ومن بعد الله كيجيب الشفاء عليها. هذه من الريوت
هذه من الريوت. هانتوما خوتي هاد مريوت، خواتاتي وخوتي، هاد مريوت راها زوينه، راها فيها عندك كثار ديال المفعولات اللي حنا ما كنعرفوش بها. هاد مريوت هادي راه فيها واحد الدواء، راه حنا ما كنعرفوش، اللي كنعرفوا عليها وكندوزو وكنشوفوها. راه فيها واحد الدواء راه ما نقولش لكم الا اللي النيوف كيقطروا، ولا اللي الشي هادي راه داوات الناس، حيدت ليهم الدود من هنا من راسهم. هاد مريوت اخوتي، شوفوا كي دايره هانتوما. هاد مريوت راه داوات الناس من راسهم هادي. وغندير لكم ان شاء الله عليها وصف كيما داروها الناس وقالوها ليا، غادا نقولها لكم حتى هي غندقوها. دابا كلشي هادشي كندوبوه بحجره بحال هكا وتدغدغو مزيان باش كيخرج داك الماء اللي فيه. كدير داكشي طبيعي، ما بغات كاع دير هي المهراس، كدير الحجره من داك امي، كدير حجره بين حجره وكدوب. وهاد الزيتون حتى هو، هانتوما حنا ما غنقطعوش لكم الفيديو باش غتتابعوا معنا مرحانا. هاد الزيتون هذا البنات، الزيتون راه مزيان لمالين السكر، راه الصباح يديروه مع الماء سخون ويشربوه، راه زوين لمالين السكر، راه كيطيح السكر. فيه الريجين. زوين هاد الزيتون حتى هو كيليق بزاف. حنا دابا هاد الاعشاب كاينين وما كنعرفوش، كنقولوا لا. الكوليسترول هذا. حتى الكوليسترول كيطيحوا، اللي عندهم الشحمه حتى هو ما يمشي ما يجيش. والله البنات الا شرينا السيلوات، شرينا الفانيل، شرينا دوك الخنيشات، ما خلينا ما درنا والو البنات. داكشي كيما هو بقى، ولكن هادشي اللي كنديرو الحمد لله كيجيب الله عليه الشيء. هذا الليمون، هذا الليمون هو النوار النويرات. هذا الليمون شتي البنات، هذا داك الليمون، كما كنقولوا داك الليمون اللي فيه واحد المسك. هاد الوريقه ديالو اللي كتكون في اتاي، هادي البنات راه ما نقولش لكم، هاد الليمون ورقه الزهر كما كنقولوا، الورقه ديال الزهر هادي البنات راه فيها واحد الريحه راه ما نقولش لكم. هادي البنات حنا نايضه عندنا هنايا في البلاد الشجره، هادي كما كتشوفوا، واش كتشوفوا خوتي ولا لا؟ هادي راه شجره نايضه عندنا، راه فيها واحد الريحه ما شاء الله. ومني كدير هاد النويويره راه كتعطي واحد الريحه، راه يا سلام ما نقولش لكم. حتى هي امي كديرها، او كدير عندنا الليمون، راه حتى هي ما كتجي معصم بالسخان، حتى هي غندقوها. لا حاجات وركي على الخضر لتحت. هذا راه الحلحال. هذا الحلحال، هذا هو الحلحال. شنو كيدير هاد النويويره؟ الحلحال حتى هو المعده والمرض الزكام والمصران. هاد الحلحال راه مزيان للمصران. هذا دابا الوالده كدير غلاي، هاد الاعشاب ديال الشريب، هادو البنات ماشي ديال الشريب، ديال الطبيخ. وهذا البنات راه كنقولوا حنا اليازير، كنقولوا الحلحال. عنده واحد النويويره بالموف، انتما عنده واحد النويويره بالموف، راه زوينه البنات. المصران ما كيمشي معاه، والمزيانه البنات حتى الشعر عنده بزاف ما كيديرها الانسانات. بزاف عنده المفعول ديالو، وكاين بزاف ما كيدار به. هادشي خوتي راه هادشي اللي كانوا الناس تاع بكري كانوا كيداووا به، ما كان لا فورماسيان، ما كان اللي مرض يمشي يجري الفورماسيان اللي يجيب السيرو، داكشي كانوا كيداووا غير بهادشي. هادشي باش كنا كنداووا، باش كانوا كيداوينا والدينا بهادشي، كانوا كيديروا لنا العرقه، كانوا كيديروا لنا الروس، الخينزه والبصله والسلاوي والمورد. راه الموت سخانه في الراس ما كتمشي ما تجيب. هذا هو. سمعوا هذا الفروج اللي كيعوق، هذا بغى الذبيحه. هذا الفروج هذا اللي كيعوق، هذا هنا. هذه البصار اخوتي، هذا البصار كينوض، ماشي داك البزار اللي كنقولوا البزار كنطيبوه في الاكل، لا. هذه واحد الشجره كتنوض كنقولوا ليها البزاره، فيها داك الحب بحال البزار، سبحان الله العظيم. هي الحبه ديالها بحال البزار، هي عشبه كتنوض حمراء، وفيها في واحد الريحه ما نقولش لكم. كاين اللي باقي خضر، باقي ما طابش. هذا باقي ما طابش، بحال هذه دابا طابت، هذا باقي. هذا تا هو خوتي، تا هو كندغدغوه بين حجر وحجر، تا هو كنديرو في هذا البزار. البزار حنا راه معروف، ما عرفتش باش غنوريها لكم الناس اللي كاين. سمحوا لنا على الصداع ديال الطريق، الحديد كيدوز دابا كيكون الصداع ديال الطريق.
البزار اخوتي، هاد البزار راه زوينه، ماشي البزار اللي كنطيبوا به. كنعاود ناكد لكم حتى البزار الابيض ديال الطياب تا هو يمكن لكم ديروه. واش باقي لك دابا هنايا؟ ها هو الحامض. تحامض حتى هو حتى هو غتفرشخو هكا بين حجره وحجره، وغادي نجيب لها واحد الكوكوط وغدير هادشي كلشي في الكوكوط. الكوكوط تكون عندكم من دون، ما كطيبوا فيها ما والو. يا بسم الله توكلنا على الله. وحنا عندنا هاد الكوكوط ما كان هانتوما ما كنطيبوا فيها ما والو، مخلينا حنا غير هاد العشب كنديروا صافي. غنجمع الوالده هادشي دابا كلشي هنايا. هادي انا ندير لك هادشي. ها الحامض انت، ها المخينزه، ها البزار، هزي كلشي، ها الحلو وسميتو والزبزو. هادي من الريوت هادي. صافي. وغنديروا الماء ورد، وغنديروا الماء على هاد البرمه هنا. نغطيو هاد الشي كلشي. غادي نغطيوه بالماء. هانتوما البنات حنا غنديرو دابا الماء هنايا، وغنديرو الماء ورد. صافي دابا حنا غنزيد الماء هنايا. انا غنزيد الماء، هذا ما كفانيش. هانتوما البنات بعد ما دابا غلات انا غنوريها لكم باش نوريكم الطريقه كيفاش دايره. هانتوما شوفوا دابا داكشي كيغلى. دابا كنديروا واحد المانطه على الانسان بحال هكا، ولا فوطه، ولا هانتوما البنت اللي غادا نبوخ، وكنديروه بحال هكا. شوفوا داك الباخ ديالها هانتوما البنات، راه الباخ تيعمي ديالها، ما نقولش لكم واحد الريحه ديالها راه زوينه البنات. وكنبوخوها هي الوالده، راه البنات وصفه فعال. هانتوما البنات دابا هي بردات بعد ما غلات مزيان وطبخ هاد الشيء. حلينا القفاله ودرنا واحد المانطه كاشميره او لا فوطه على راس داك الانسان اللي غيتبوخ صافي، وكتخشيها معاه صافي، وكتخلي داك الباخ ديال الكوكوط كله كتمشي مع داك الباخ حتى كيسخن مزيان. راه البنات هاد الوصفه راه فعاله، راه البنات ديروها، راه ما نقولش لكم غترحموا عليها والديه، راه زوينه البنات. والناس اللي في الباديه راه كيعرفوا هادي لاش كتليق، راه كيعرفوها لاش كتليق هادي البنات. راه الموالين السخانه، الموالين كلشي، هاد الزكام ديال البرد راه زوينه البنات. راه لقينا عليها الرحمه وقلت غنفيد بها خوتي وخواتاتي، نفيدهم بها مع هاد الجدب اللي كاين. نتمنى تكون منفعه لاي واحد، وبالسلامه عليكم الى الفيديو الجديد ان شاء الله.